متفقين؟ في مثلث متقايس الأضلاع، قيس مساحته 6 جذر 3 سنتيمتر قوة 2، إذا قيس طول ضلعه بسنتيمتر يساوي به. احنا عندنا القاعدة نتاع المثلث هكا، ولا اللي هي شنو هي؟ قاعدة في ارتفاع على 2، والارتفاع شنو قلت لي أنت قبيليك؟ هو في في جذر 3 على 2، يعني على 2، إذا على هي 2. كل كم تساوي؟ قوة 2 في جذر 3 على قد على 4. هذه متفقين فيه. هو ديجا قد قلنا المساحة 6 جذر 3، دونك 6 جذر 3. متفقين بنتي؟ أي دونك كم تساوي لهنا؟ هي قوة 2 في جذر 3 تساوي 4 في 6 قد 24 جذر 3. دونك قوة 2 كم تساوي؟ 24 جذر 3 على جذر 3، إذا تساوي 24 هكا، ولا؟ احنا لقينا قوة 2 هي 24، دونك هي قد جذر 24، وجذر 24 قد هي عبارة 2 جذر 6. 2 جذر هي 6. هنا 2 وين 2 جذر 6؟ هي 2 جذر 6. هكا نخدمه. واضحة لهنا؟ ريش صافا بنتي؟ ريش؟ أي واضح مفهوم. واضح. تخي بيان، نبدأ بالمساحة. المساحة عندنا احنا قتلنا هي ونضرب هذم في بعضهم إلى آخره. به لنا نلقاو النتيجة نتاع نضرب هذه في هذه وهذه في هذه، هي عبارة على واحد. تخي بيان. به السؤال الثاني، ركز بالباهي في السؤال الثاني. شنو يقلنا في السؤال الثاني؟ قل لي. مربع قيس طول قطره يساوي 8 مهم. سنتيمتر، فإن قيس طول ضلعه بسنتيمتر يساوي 4 جذر 2 ولا 4 جذر 3 ولا 8 جذر 2. دونك القطر نتاعو احنا شنو قلنا؟ قطر المربع هو باهي. جذر 2. خلينا نعملوا حوص صغيرة يا سيدي. احنا شنو قلنا في المربع؟ كيفاش نخدمه اذا كان عطانا الضلع ولا هنا القطر هكا، ولا هذا الضلع وهذا القطر؟ اذا كان عطانا الضلع وباش نخدموا القطر نضربه في جذر 2، صح ولا؟ واذا كان احنا عندنا القطر واضح، باش نتعداو للضلع يعني نقسمه على جذر 2. صباح هكا، ولا؟ نفس الشيء في مثلث متقايس. مثلث متقايس الأضلاع. ايش عندنا احنا يا سيدي لهنا؟ إذا كان عندنا الضلع ولهنا عندنا الارتفاع، كيفاش العلاقة بيناتهم؟ ما الضلع للارتفاع شنو باش نعمل أنا لهنا؟ باش نضرب في جذر 3 على 2، صفا هكا، ولا؟ وإذا كان عندي ارتفاع وباش نلوج يا سيدي على الضلع، باش نقسم على جذر 3 على 2، وإلا تحب تعمل ضرب تضرب في 2 على جذر 3، خاطر هو باش يتقلب في الآخر هكا، ولا؟ متفقين بنتي؟ أي كيبي. دونك كيفاش باش نخدموها لهنا؟ كم تساوي؟ هو القطر 8، يعني باش نقسموا على قد على جذر 2. جذر 2. 8 على جذر 2 نطبق القاعدة نتاع 8 المربع على جذر بتاعها. 2. دونك كم تساوي؟ 8 جذر 2 على 2 اللي هي كم تساوي؟ 4 جذر 2، يعني ضربنا في جذر 2 في المقام. والا تحب تفكك انت 8 كيف ما تحب انت. 8 هي عبارة 2 جذر 2، دونك باش تفسخ هذه وهي تفضل 4 لهنا هكا، ولا؟ دونك في الاخر 4 جذر 2. وين 4 جذر 2؟ هاوي فين؟ 4 جذر 2. واضحة لهنا هكا، ولا بنتي؟ أي متفقين به. السؤال الثالث توا شنو قلنا؟ A B C مثلث حيث A B 4 و A C تساوي 4 جذر 3. يكون المثلث A B C قائما في B إذا كان ماذا؟ احنا شنو باش نطبقوا لهنا القاعدة؟ يقول لنا نوعية المثلث باش نخدموا عكس نظرية بيثاغورس هكا، ولا؟ لأنه عكس نظرية بيثاغورس يا سيدي باش نخدموا بها، وإلا باش نبينوا بها نوعية المثلث. يعني يقول لك
ما هو نوع المثلث، وإلا حدد طبيعة المثلث، وإلا بين أن المثلث قائم. يعني باش نخدمه بعكس نظرية بيثاغورس. وإحنا ديجا خدمنا وفسرنا الخمس يعني الخمس يعني قواعد اللي نجموا نطلعوا بهم يعني نظرية باش نجموا نطلعوا بهم مثلث قائم هكا ولا. به. السؤال الثالث، شنو باش يجيني السؤال الثالث؟ شنو باش نقولوا احنا؟ يكون ا بي سي قائما في ب اذا كان شنيا؟ اذا كان ا سي هكا ولا اذا كان هو قائم في ب شو؟ اذا كان هو قائم في ب هكا، هذه البي وهذه الآ وهذه السي، أكيد هكا ولا؟ أكيد اللي سي هو مقابل، القطر اللي مقابل 4 الزاوية جذر القائمة 3. هذاك هو الوتر. دونك آ سي قوة 2 صح ولا؟ أنا كنت صحيح. أي يساوي شنيا؟ آ بي قوة 2 مع شكون؟ مع مع بي بس سي قسمين. قوة 2. تخي بيان. ومن هو شنيا؟ احنا شنو باش نلوجوا لهنا؟ باش نلوجوا على البي سي، خاطر عندنا الا بي وعندنا الا سي، ما عندناش شكون؟ ما عندناش البي سي. دونك بي سي قوة 2 كم تساوي ا سي قوة 2 الا ا بي قوة 2 هكا. إلا بقسمين. تري بيان. دونك أي السي قد إيه هي؟ 4 جذر 3 اللي كلها قوة 2 4 جذر 3 الا كل الا 2. بي قد إيه؟ 4 قوة 2. 4 قسمين. كم تساوي؟ 48 إلا 16 تساوي 32. دونك حاجتي بالبي سي، بي سي تساوي جذر جذر 30 اللي هي قداه، اللي هي 4 جذر 2. 4 جذر 2. ويني 4 جذر 2؟ تخيل يعني هذه البي سي نتاعنا واضحة لهنا للآخر هكا ولا بنتي؟ أي أها تخيل يعني. نكملوا يا سيدي. السؤال الرابع، ركز بالباهي في الكوسيان. نورمالمون الكوسيان ما جاتكمش صعيب انتم هكا ولا؟ أي أها. عرفت نسيت شنو في تبع. اوكي به. السؤال الرابع شنو قلنا؟ قلنا اذا كان تساوي ناقص 4 على 3 جذر 2 الا 2 وب تساوي الا 4 على 3 جذر 2 الا جذر 5، فان اكبر من ب، اصغر من ب، والا تساوي ب. شنو باش نعمل في الحالة هذه؟ أول حاجة باش نبدو نخدمو من اللوطة، معناها 3 جذر 2 إلا 2 و3 جذر 2 إلا 5. عنا آه عنا 2 أها. أكبر من جذر 5. نو مش اثنين، ناقص بالناقص 2. نختموا لهنا. لنا لنا ناقص اثنين هي أكبر من ناقص خمسة هكا ولا؟ إيش لهنا ديريكت نخدموا. نعملو قوس مش كيف 2. بالفرض شو باهي، مش كيف يعني تمرين عادي. شو نقولوا احنا لهنا كما قلت أنت؟ هي اثنين أصغر من جذر خمسة، واضحة لهنا صح ولا؟ ماذا يعني هذا؟ يعني ناقص اثنين أكبر من ناقص جذر خمسة، واضحة لهنا. باهي. وتوا كي نزيدوهم نفس العدد ماذا يعني هذا؟ تبقى العلامة كيف ما هي، يعني 3 جذر 2 إلا 2 تبقى أكبر من 3 جذر 2 إلا جذر 5، واضحة لهنا. متفقين بنتي؟ ريش. واضح. وهذا مزوز كيف نفهم يا سيدي؟ هما مش بي، لهما نفس العلامة نفس لا. العلامة. أها يعني أكبر من صفر. إذا نجمو نقلبوا لهنا يا سيدي إنه 1 على 3 جذر 2 إلا 2 طبيعة باش تكون أصغر من 1 على 3 جذر 2 إلا جذر 5، خاطر قلبنا هكا ولا؟ واضح. وبما أن ماذا؟ ناقص 4 هي شنية؟ هي أصغر من صفر، وإلا تنجم تكتب مثلا ناقص 4 تنتمي إلى R سالب هكا ولا؟ إذا في الآخر شنية؟ اللي هي ناقص 4 على 3 جذر 2 إلا 2 باش ترجع أكبر من ناقص 4 على 3 جذر 2 إلا جذر 5. فهمتني بنتي لهنا ولا؟ خاطر ضربنا فيها عدد سالب. إذا سالب. صحيح. إذا شكون اللي طرحناها من هذه؟ بون احنا عندنا هذه وهذه، دونك الآ هي باش تكون أكبر من ب، واضح؟ خاطر هذه A وهذه واضح. B. تخي بيان ممتازة. دونك A أكبر من B. هذه A أكبر من B. هيا نكملوا بنتين.
لهنا القسيم يظهر لي صبا، ما عندنا فيه حتى إشكال. طيب يعني يا سيدي التمرين الثانية، إكس عدد حقيقي لتكون العبارة حيث تساوي إكس قوة 2 إلا 2 إكس مع 11. أحسب إذا علمت أن إكس تساوي جذر 3 إلا 2. كل ما نلقاو الإكس باش نمشيو نعوضوها بجذر 3 إلا 2. واضحة لهنا برشا. دونك كم تساوي جذر 3 إلا 2. لهنا باش نوظفوا الجزيئات المعتبرة، كنت تلاحظ هكا ولا 2. الإكس هي قداه جذر 3 إلا 2 مع 11. قد باش تجينا اريج؟ قول لي بنتي. تساوي 3 هي إلا 3 إلا 4 جذر 3 إلا 4 جذر مع 3 2 مع 2 إلا 12. 3 مع 4 هكا ولا؟ مع 4 مش مع 2 خاطر 2 جذر 2. أي أنا شفتها جذر أوكي مع 4 مع 24 هكا ولا؟ ولا هنا بطبيعة مع 11. هاي مع قد باش 11 تجينا لهنا؟ هذه 3 و4 تجينا 7. 7 إلا 4 جذر 3. باهي 7 إلا 4 جذر 3 إلا 12 جذر إلا 3 12 جذر 3 مع مع 35. 35. دونك قد باش تجينا لهنا 35 و7 تجينا 42. باهي 42 إلا 16 جذر 3. 16 جذر 3. باهي بنتي هذه هي النتيجة متاعنا. باهي نكمل يا سيدي. السؤال الثاني شنو قالنا؟ السؤال الثاني قالنا بين أن تساوي هذه. منين نخرجوا احنا لهنا؟ نخرجوا من الثانية قوة 2 إلا 25 نعملوا لها النشر هكا ولا؟ كم تساوي سيدي هذيا؟ إكس قوة 2 باهي إلا قداه؟ إلا 12. إلا 12 إكس. واضح بنتي؟ فهمت علاش 12 إكس؟ واضح. اها. باهي تخي بيان مع 36 إلا 25. 36 هي 6 قوة 2. باهي كم تساوي إكس قوة 2 إلا 12 إكس مع 11. وهذه شكون؟ هذه الآر تساوي آر. باهي بنتي الباء توا قال لك استنتج، يعني من الخدمة هذه ما نرجعوش للآ هذه. الاستنتاج كيف هو الاستنتاج؟ ايش عندنا احنا؟ لنا تساوي إكس إلا 6 قوة 2 إلا 25. إذا هذه في شكل شنية؟ في شكل شنية هذه؟ هي عبارة قوة 2 إلا ب قوة 2. لازم نرجعها كيف ما هكا. قسمي. اللي هي شنية؟ صحيت إكس إلا 6 قوة 2 إلا 5 قوة 2. أي كم تساوي؟ تساوي إكس إلا 6 إلا 5 ضارب إكس إلا 6 إكس مع إلا 6 مع 5 طيب تساوي يعني إكس حسنا في إلا شوية إلا 11 11 إكس وإكس إلا 1. إلا واحد. طيب يعني ممتاز. هذه هي الاستنتاج جا كما قلنا هو بالضبط. باهي السؤال الثالث قال ماذا؟ قلنا أوجد مجموعة الأعداد الحقيقية إكس إذا كان تساوي صفر. كيفاش باش نخدموها لهنا يا سيدي؟ أيضا سهلة برشا. باهي في حالة في حالة تساوي صفر. ماذا يعني هذا؟ ماذا يعني هذا؟ باش نكتبوا احنا الآن يعني إكس إلا 11 ضرب إكس إلا 1 تساوي إلا صفر. 1 هكا ولا؟ ماذا؟ معناها إكس إلا 11 تساوي 0 أو إكس إلا 1 تساوي 0 معناها إكس تساوي 11 أو إكس تساوي 1. تري بيان. ماذا يعني هذا؟ يعني إكس تساوي 1 أو إكس تساوي 11. واضحة لهنا. باهي هيا تو يا سيدي في حالة أخرى اللي هي شنية؟ في حالة الجذر التربيعي الجذر التربيعي مع 25 25 تساوي تساوي 1 كم وسط نتاع واحد. كما مثقل 1 إلا جذر 2. صباح هكا ولا؟ ماذا يعني هذا؟ خلينا نفصلها يا سيدي بشوية بشوية. ايش معناه الكلام هذا الكل؟
ماذا يعني هذا؟ هي نكتبوها احنا، ايش معناها جذر هاي نكتبوها جذر هي شنية؟ هي اكس قوة 2. إلا ناخذ 12 إكس ناخذ الأخرانية، ناخذ الإكس إلا 6 قوة 2 إلا 6. إلا 25 مع 25 هكا، ولا كم تساوي الكل المفصل متاع واحد؟ جذر 2. ماذا يعني هذا؟ الجذر التربيعي متاع الإكس إلا 6 قوة 2 كم تساوي لهنا؟ تساوي واحد. تساوي أي القيمة صحيح، تساوي المطلقة. جذر القيمة 2. المطلقة أي القيمة المطلقة هذه كم تساوي؟ هي جذر 2 إلا واحد هكا، جذر ولا؟ 2 إلا واحد. فهمت علاش تساوي جذر 2 أي. إلا واحد؟ طيب يعني به. أي. وجذر إكس إلا والأخرى تساوي إكس. القيمة. إكس القيمة المطلقة لإكس صحيح، إلا 6. إلا 6. كم تساوي لهنا؟ جذر 2 إلا واحد. 2 إلا ماذا واحد. يعني هذا؟ يعني إكس إكس إلا 6 مهم. إلا 6 تساوي تساوي جذر. جذر 2 تساوي إلا واحد، أو إكس إلا أو 6 إكس إلا 6 تساوي تساوي إلا واحد إلا جذر 2. أوكي عكسنا كيف طيب يعني جذر 2. صحيح، واحد. هنا إكس تساوي جذر جذر 2 2 يعني إكس كم تساوي؟ مع 5. جذر 2 صحيح مع 5 ممتازة. أو إكس كم أو تساوي؟ إكس تساوي 7. جذر 2. 7 إلا جذر 2. 7 بنتي هكا ولا؟ ممتازة طيب يعني ممتازة يا ريش، صحيح بنتي. باهي، تو باش نتعداو التمارين اللي بعده، متفق.